السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد، أبوني واشترك، فعل الجرس جام ليصلك كل جديد. وصفة مجربة لكل مريض عنده ألم في الصدر، ضيق التنفس، الصداع أو ارتفاع درجة الحرارة أو الفشل. مجربة 100%، وأنا واحد من الناس جربتها. 2 حبات ليمون أخضر، 2 حبات ليمون، كأس من الماء سخون ولا سخون أو دافئ، ماء، قرنفل، هذا عود قرنفل، وهذا قرنفل مرحي. نعصرو اللي 2 حبات ليمون، نعصرو 2 حبات ليمون. هاني انا عصرتهم هنا، راني عصرهم 2 حبات ليمون. ايوا 2 حبات، هما عصرهم هنا 2 حبات. قلنا نصف كأس ماء دافئ او سخون كما قلت لكم. نضيف الليمون والليمون، وملعقة صغيرة فقط من القرنفل، هكذا ملعقة صغيرة من القرنفل المرحي. ونخلطها جيدا. هذا هو المشروب. نعاودو 2 حبات ليمون، 2 حبات ليمون أخضر، 2 حبات ليمون أخضر، 2 حبات قرنفل ماشي عود، قرنفل مرحي. مابا كي نعملو نصف ملعقة هكذا، مابا صغيرة. ونضيفوها مع نصف كأس ماء دافئ أو سخون. هذا كوب يشرب بعد الأكل مرة واحدة لمدة 5 أيام. كاين اللي يعطاهم إفادة وتجربة وشفاو من النهار الأول، وكاين اللي مور يومين، وكاين اللي 3 أيام، كاين اللي 5 أيام. المهم هي الماكسيموم 5 أيام. كل يوم تشرب هكا كأس، مش كأس هكا، تنجم تقسمها على نصفين لمدة 5 أيام. ان شاء الله يروح لك ديجاجي هذيك اللي في صدرك، الم الصدر، التنفس، ضيق التنفس، الالم والصداع وارتفاع درجة الحرارة لمدة 5 أيام. مجربة 100%، وشفاء بيد الله. ما هذه إلا سبب. وكاين حاجات زادت تزيدوهم معاهم، هذه أنا مجربها. بانادول إكسترا، زيناك بليس، فيتامين سي. هذه انا نستعملهم ونشربهم لتقوية المناعة. واكيد البافات المعقم.